ليش أنا كمواطن عراقي من الممكن أنه أكره بلدي؟ حسب تقارير في سنة 2024 أنه حالات العنف ضد الأطفال تجاوزت حدود خطيرة جدا، ويقول لك أنه نحو 90% من الأطفال اللي أعمارهم من سنة إلى 14 سنة تعرضوا للعنف الأسري، أي كل 4 أطفال من أصل 5 أطفال تعرضوا للعنف من قبل أهلهم. طيبة بس خليني أشوف الحرق مالتش. هذا أبوش اللي حرق اسمه، يقول لي شلون تجيبي لي فلوس وبعد شنو؟ أجرهم 15 زين. وصلت حالات العنف ضد الطفل بالعراق للقتل، مثل ما سمعت للقتل. إذا شالته وحطته جحيل على الطبخ، هو قام يصيح، قلت له ماما ترى مات، قالت لا كذاب دا يمثل، تضرب بيه، قال يلا قوم دا تمثل. المقاطع اللي استعرضت إلك هن نقطة من بحر من جاي يصير بأطفال العراق، لأن أكو حالات أكثر وأبشع بس الكاميرا ما قدرت توصل إلهم. في ظل غياب قانون يحمي الطفل بشكل فعلي، يوميا يتم التعنيف واستغلال وقتل آلاف الأطفال داخل العراق. اللي تعجبت منه أكثر ما شوفوا الإعلام العراقي أو المشاهير يسلطون الضوء على هيج قضايا، رغم أن هذه القضايا تخص مستقبل جيل كامل. وبالنهاية أتمنى من الحكومة العراقية ومنظمة حقوق الإنسان أن يسوون قانون فعلي وحقيقي لحماية الطفل داخل العراق.